النيجيري، عالية الكرة داخل منطقة الجزاء لكنها عالية عالية عالية، تمكن من استعادتها، وكرة لا زالت ليم اسماعيل، ليم اسماعيل، الله، مرور جميل، تسديده، جول من بوركينا فاسو، يسجل ليم اسماعيل ثاني اهداف الغراف. سنذهب معا الى دور النجوم. شوف هذا الصغير كيف يرقص وكأن حال لسانه يقول خذونا الى دور الكبار. الله يا ليم اسماعيل، اي تصويبة يسارية واي هدف جميل بالدقيقة 79. وهنا فرحة العشاق والمحبين، وهنا فرحة عاشقين الغراف والمتواجدين بسوق الشيوخ، يضربون بالهدف الثاني فريق الغراف. وأي تسديدة قوية جميلة سجل من خلالها ليم اسماعيل، هذا اللاعب من بوركينا فاسو اللي سبق واللعب لنادي أمانة بغداد، سجل هدفا جميلا بتصويبه. شوف شوف شوف، يرسل الحب لكل المؤازرين والحاضرين بسوق الشيوخ.